اقول لك هم ذول وين راحوا هسه؟ انا اريد اقريهم باكر، غير عندهم امتحان كيمياء. والله ما ادري، هسه باكر شي يجاوبون اقول لك. لا انا اسويهم، ما اسوي لهم ماج باكر واقريهم. هي الكيمياء سهله، الكيمياء. الكيمياء سهله؟ اي. اقول لك الكيمياء شنو؟ هي شوف، الكيمياء مكونه من اشياء لا تتكون. يعني غير شنو؟ قابله للتكوين. يعني شنو؟ يعني المعرف لا يعرف. استلم، نجحوا. اي، ذول هاللي شوف ذول. شوف ابني. ايش غلظه. شوف ابني، شوف ابني. صار انت شوف ابني، شوف ابني ايش حالات. وين كنا هيشي؟ انت معود ليش وين كنت وتدربنون؟ وين كنت انت؟ كأنك مرزيب، اقعد. ها؟ ملوفد وين تفر بالفرق هذا تورط بيه؟ وين تفتر بيه؟ دي ورطه خيي، دي ورطه. وعم ابنك، عم الله معي شوف. ابني يا اولادك. شوف مسلعم السلعم يلا. انت باكر عندكم امتحان كيمياء. والكيمياء كلش مهم. الكيمياء، بالكيمياء شنو خالتك قبل بالكيمياء؟ انا من كنت بمحو الاميه اطرح، كضيت الكيمياء مره ضرطت تضرط. انا كضيت الكيمياء ملصت ذانات. احنا بس غير الوقت ما اجى ويانا عادل عوز وفجر خيي. ايه هسه نشرح لكم عن النواه. هي يا صفحه اقول لك؟ 30. 30 هي. اي هي 30 هي تجينا. 30 هي هاي النواه. إيه. بس بالكم يمي. اقول لك وخر رجلك هاي، شنو الخيسه مال رجلك هاي هيك؟ النواه عباره عن شيء هيك شلون البيضه؟ مدور اصفر. مدور. اقول لك يمه هي تنسلق. استنى جاء. لكن عيني يقول لامك نفس الطعم لو يختلفن. ما ادري شو. اقول لك يمه مداخله بسيطه. اسمعي يلقفها وهي طايره، اي بعد امك. اقول لك يمه هي همينه نفس الطعم، همينه من حقنا نعارف. لا هاي هي، لا هاي قلبه على صفحه هذا جاء. طيب مالك انت؟ قلب الصفحه جاء. انت لا شلون يفتهم اذا انت زارك تبي نعارف؟ هي هاي مداخله؟ هذا جاء وبعد ما يفكنا قلبه صفحه. قلبنا صفحه. اقول لك هذا يجيكم والله سؤال. لا ما يجيكم. لا ما يجي. هذا ما يجي، مو مهم. وهذا اختار من بين الاقواس، وين ما يعرف يختار. حاس باس واختار. وهاي ويشوف لك واحده منهن ويزكى وحطها. واملا الفراغات. ايه هو البيت ثلاث حياطين ما يصير. صدق لو لا؟ لازم تكملون. لازم تكملون. الا هذا الخلفه نايم. الا هذا وهذا شنو هذا؟ اقول لك ايه يلا هسه احنا قضينا الفصل الاول. خوش وانتم راجعوا. على المعلومات اللي درسناكم وياها. احنا مشينا لام حسين. واحنا رايحات للسوق ونجي. لام حسين. يلا مش ما تقرن. والله ما يراجع. والله الا ملص ذاناته لك. الحب الحب. الراجع اقول لك شلون باكر؟ ما له غرض باكر خليها يمي. شلون؟ باكر خليها يمي ما له غرض، كله سهل. اي شلون كله سهل؟ كله سهل، باكر خليها يمي ما له غرض. فك الموضوع. قل له هيك وريح قلبه من زمان. ما له غرض كله يمي باكر. قل له امه هنا. بعد قل قرينا. شنو سلامات؟ ذول الشطار منو مدرس؟ مو قلت لي تراعي بيض مو شيء؟ ندري كل الزين. بدون ما تحكي. لا مو بس هيك. استاذ ما يحتاج، باكر وعزيمتك علينا وندري بيهم هم كفوا ووفوا الاولاد. بس اعطينا دقيقه خلينا نحكي. مو ما يحتاج استاذ، نحن ندرس لك جيل واعي ومثقف وشفت الجوابات بالاسئله. يابا ترى ذولا راسبين اثنينهم ماخذين صفاره. عودي الشاق، انا اضوج من هالشق. انا اضوج من هالشق. يابا والله راسبين وماخذين اثنينهم صفاره. شنو السالفه؟ نعيم لقيته ينقل بالماده. ها؟ مالك؟ وابنك الشفيه شوفيه شو مجاوب. شو تسوي؟ شوف الجوابات مال ابنك، تفضلي. تفضلي. والله استاذ هي امي اللي علمتني هيك. ها ولك أيوة. ضاع بيك التمين، ضاع الربع. والله وصفه. ايضا جينا ينفرفع بالاردان. هاي المدير وننشد على بيوت الحنان. شالوا شالوا. انا يقولون شالوا من زمان. انا امزين بي حيل وامشي. انا القبر لك خايب يا قلبي. وين راح المدير؟ انتم ايش مالكم؟ هي هاي دراسه من الله يطيح حظكم. شنو هذا؟ جيب. ما داومتوا كيمياء غير؟ تعالوا خليني ادرسكم فيزياء النوب. اوه. لك لك عافية وادم، لا تريد تقرا فيزياء لا كيمياء لا هي ما.